صباح الخير عليكم، مرحبا بكم عند خونا احمد بايجلي. طولنا عليكم الغياب. الغالب عيدنا وكذايا وهذا وين. بسم الله. اليوم عطي لهم لاضات النهار باش ما يغلطوش، وقول لهم اليوم الجمعه ما نخدموش مول الجمعه. اليوم 7 اوت 7 اوت، واليوم باش اليوم مول الجمعه ماناش خدامين باسكو مازال ما فتحش السونتر حتى الغدوه صباح ان شاء الله. دونك انا جبنا لكم السلعه نوجدوها نصطاليوها وغدوه ان شاء الله. واليوم جبنا لكم السلعه لافير السومه في الشباب والليكات يا مدام، سورتو لي دام. لي دام راني طليت فيكم بالبزاف. ليكات الكرون طاي 44 54 راهي ديسپونيبل ولي موديل كاع شابين. هادي جامتي تاني كيف لي كولار في لهبه. والسومه السومه هاي ليس ثم كالعادة السومه كي العاده في الشباب. وعيدكم وصحة عيدكم ان شاء الله تكونوا عيتوا كامل بخير، ومرحبا بكم. غدوة صباح ان شاء الله رانا فاتحين 44 54. هذه طويلة هذه، هاي تبان يا اخي بيان. والتيسي كلهم القماش فيها دو موديل. هذا قماش، هذا الموتيف قماشها بزاف شباب. شوف الموتيف تاعو، هذه فيها لي كولار. كاين هذا الموتيف. والسومة 180 البري 180. السومة هبال هذه كيف والسومة 180. ومرحبا بكم كامل عندنا. وتوجور المانار تيبازا. اليوم الجمعة ماناش فاتحين، نسمحوا لنا الله غالب. غدوة صباح ان شاء الله السبت. مرحبا بكم كامل يا رانا هنا. زيد الموديل هذا لي كولار تاعها. هذا موتيف شباب بزاف روز 44. هي سيدي فوسطايا باش نتفاهموا. هذا الموتيف بار اكزومبل 44 تاعها تلبس 40 صافي دير 50 تلبس كل لي طاي تاعها سوا حتى ل 40 حتى ل 48. 54 ولا 52 تاعها تلبس 48. زيد هذا الموتيف اللي كانت كاع شابه كاع بزاف شابه. ولي بري كلهم لي بري الياس 180 ليكات. فكرهم باللي ب 180. هذا البتي بوان كيف 180 180. خلي الزوالي يلبس. خلي الزوالي يلبس. السومة 180. والسلعة شوف ولي كولير. يا ودي ما نحكيش. كملوا معنا لا فيديو وكثروا لنا من البارطاج. البارطاج مالكمش كاع تتهلاو بالبارطاج وكاع نتهلاو فيكم في السلعة وكاع. البارطاج يا ما كاينش. هاي فيها كاع لي كولار كيف 44 52. والسومة 180. ولا ليفريزون هاي كاينه يوم الاثنين ان شاء الله تكون. تيبازا الجي بليده ديسپونيبل. دوك نخليو لكم نيميرو تليفون، زوج نوامر تليفون، الفايبر، وعيطوا لنا. مرحبا بكم كامل. هذه ثاني البورد لي طاي 44 52. اللي كات هاي كاينه خيرات والله. لي كولار كامل ديسپونيبل. والسومه 180. هذه كنا فيها كاع لي طاي. الجيلي هذا شباب بزاف. الجيلي في الشباب هذا
هذا الجيلي بزاف واعر. شوف لي كولور ولو بري البري ما نحكيوش 180. شوف لي كولور نوري لكم بالكولور. شوف جيلي في الشباب، البلو، الباج والقري، هذا الروز والنوار، والسومة 180. والروبا يا بابا الروبا مسكينة. شوف الروبا مسكينة 180. زيدوا شنو هذا يا بابا. هذه كاين هذا الموديل هذايا تحت عند ماسي. هذا الموتيف كاين هذا الموتيف 250. هذا سيبوه لتحت عند ماسي ماشي عندي. زيد الكومبينيزون زيد الروبا هذه كيف الروبا مسكينة كاع 180. هذه 180. زين هذه كيف فيها كاع لي كولور ولي طاي ستوندار، تلبس حتى ل 44. باغ اكزومبل ستوندار لا طاي تاعها تلبس حتى ل 44. الروبا مسكينة. الكومبينيزون سامبل يا بيبا. هذا كومبينيزون سامبل كاين فيه كاع لي كولور ديسپونيبل، نوار كاع جون ديسبون، النوار الموطارد الفير كاع لي كولور كاين هاي ديسبونيبل. هذه الكومبينيزون سامبل. والسومة كيف هذه السومة 150. هذا عندنا الليكات ب 180، الروبا 180، ودوك لي بقات كاع ب 150 بريسك. الكومبينيزون سامبل هذه 150. وهذه المهبولة بابا مسكينة. هذه كيف كومبينيزون لي كولور. هذا الموتيف 150 كيف كومبينيزون مسكينة 150. لي كولور كامل كاين. هذه 150. هذا الموديل شباب تاني في السامبل كومبينيزون تاني. شوف في السامبل للفير جيبوا لكم غير السلعة، غير الطوب، غير الشبوب والهبوب. والسومة هبال 150. توجور 150 توجور 150 برك 150 يا مرا. ولي طاي كرون طاي هذايا في الشباب كاع البنطالون تاعو راهي 150. هذه روبا هذه جو في الكومبينيزون بصح هي روبا فيها كاع لي كولور كيف 150. زيد هذا كومبينيزون اون فلور لي كولور تاعو 150. الياس كلهم بلي لا ليفريزون كاينه. وهذا كاين ليفريزون. هذا حجاب كرون طاي. هذا من 46. هذا كيف 180. الروبا مسكينة وراها الروبا مسكينة. هذا الروبا مسكينة. هذه كرون طاي حتى للسيكون. روبا بريتال. نشوف نوريكم الموتيف. ولباسة كرون طاي. لي كولور عندي دوكا
كاين 3 كولر ان شاء الله نهار 3 يدخلوا فيها كاع لي كولر وتلبس حتى للسيكون. والسومه 150. هذه ما كاش، هذه ما كانش، هذه مازال ما ظهرتش. كرون طاي قماشها في الشباب والسومه 150 150. شوف لي كولار غير في الشباب، غير في الشباب لي كولار كامل كاين ديسكون. هذا لونسومبل فيستا تاع 250. هذه كولار فيه المونطال شباب. هذايا كومبينيزون، كومبينيزون لي كولار تاوعو. شوف الروج بريك هادي شحال شحال، هادي البيج بلو هادي 250. 200. الكرون طاي، الكرون طاي يعني زهيتكم الكرون طاي. هادي روبا كرون طاي، كرون طاي تلبس مليح. هادي روبا افلور كرون طاي، كرون طاي هادي روبا في الكرون طاي. شوف افلور كرون طاي لباسه في الشباب. والسومه 150 لي بري. شوف لي كولار كاع في الشباب. خلاص ماشي مشكل، لا يا صح. 150 الروبا كرون طاي كاع ب 150. هادي سي بون. البلو هادي كامل كرون طاي. شوف هادي الال تلبس 40 كاع كرون طاي مليح. هادي لباس والبري 150 كيف 150. لباسه سلعه في الشباب زين. هذا كومبينيز كيف 150 150 زين. كاين هذا الموتيف شباب كاشكير كومبينيزون لارج. إذا خلاص عاود دخل. هذا كيف 150 150 زين. هذا الموتيف شوف هذا كومبينيزون كيف شباب بزاف. والسومه 150,000 كيف 150. هذا كيف كومبينيزون موتيف ثاني جديد 150 زين. وين نروحو؟ كاين هذه واش هذه اوروبا ماما. هذه درتها. هذا كومبينيزون الكولار تاوعو شبان بزاف. هذا كومبينيزون او يبان. هذه ما هذا صبر كيلو الجيلي هذا الموتيف البلون. هذا فيه القصير وفيه الطويل. هذا فيه قصير وفيه طويل، فيه كامل لي كولار. والسومه توجور شحال كنت 100,000. 100,000. هاهم لي كولار 100,000 جيلي. لي كولار تاوعو
لي كولر والسومه 100 ميلي. لي كولر فيه كامل لي كولر. هذا جيلي. وعندنا بونطالون. عندنا البونطالون كاع لي كولر. بونطالون سامبل واحد راه كاين. هذا بونطالون 100 ميلي. النوار راهو كاين لي كولر كاع كاين كاري 100 ميلي. الموطار البيج هادو هما لي كولر نورمالمون. هذه هي السلعة تاع اليوم ومرحبا بكم كامل. توجور في بازار منار. مرحبا بكم وكثرونا من البارطاج ودعوة الخير. والسلام عليكم، جمعة مباركة.